اهلا وسهلا ومرحبا. واش فهمتوا؟ لكم فيها محرك 1.4 HDi هنا ايضا طافية يا خيرك يا ربي، اللهم صل على الحبيب. هات لي رقم الهاتف. هذه فيها قال لكم 1.4 HDi. واش فيها سبيغ هذه؟ فيها هذا محطوط، فيها L فقط محطوط. ايه خيرة، اللهم صل على الحبيب. كريصه زينة تاع زوالي، زينة خير ربي، اللهم صل على الحبيب. هاي هذه راه هنا في عين وسارة ولاية الجلفه. كريصه قال لكم فيها L محطوط فقط HD. فيها الموتور الله يبارك، دور الدورة تاعو ساكت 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 ياسر كاع. هاي تبيعوا تبدل، لكم نبيعوا نبدل. فيها l'assistée، فيها قالكم فيها محرك محطوط جديد. ايه même الدورة تاعو زينة زينة الله يبارك، والله الله يبارك. 0 7 94 0 7 94 81 81 0 4. قالكم عيطوا لي عليها، راني هنا في عين وسارة. قالكم نبيعوا نبدل. حاجة ما جهدها ولا اكثر ولا اقل، هذيك بيناتكم، عيطوا له تفاهموا معاه في السومه. قالكم مازال ما سومونيش. قالكم حاجة الميكانيك وكذا خير ربي، اللهم صل على الحبيب. هاي عيطوا لي عليها، قالكم مرحبا بكم. هاي ربي يحفظكم ان شاء الله والسلام عليكم.